الشعر فيض إحساس ينبض به خفوق، يترجم اللي في ضميري ترجمه، لا نست في الخاطر تنثار وشقوق، بيت القصيد اللي بدعته ليمه، لي هاجس دايم مع إحساسي صدوق، سبب سعة صدري ليا ضاق سمه، من كل ما أشعر وما ذقته يذوق، والفكر لو طول شروده يزهمه، يملي عليها أبيات ويغني طروق، يفرح بها الشاعر بحبره وقلمه، ما قلت بيت إلا وأعرفه فوق عن بعض نكسات القصيدة المعدمة، والكل سلعة في بلاد الشعر سوق، والهزل يبطي ما بيلقى سايمه، وما الجزل يلقى مع أهل الذوق ذوق، مثل الذهب سبكه يجمل منجمه، أنا هذلي لا يخون ولا يبوق، ربعه لياجات المواقف محزمه، ما يوم جلسهم مجاليس الحقوق، يزود في جدر الفخر ما يهدمه، بعض الأوادم عوق ومخاواه عوق، حتى رفيقه في السعة ما يسلمه، ماني على مثله زعول ولا حموق، عقله على قده ولا نية لايمه، وختامها صلوا عدد نوض البروق على النبي المصطفى في الخاتمة.